تالت فيلم معانا فيلم ابن الحاج احمد. شيكو بعد غياب 4 سنين عن السينما المصريه واخر فيلم قدمه فيلم قلب امه 2018 بيرجع منفردا ببطوله فيلم ابن الحاج احمد، وبيرجع لنا بلوك مختلف وبيشاركوا في البطوله سيد رجب ورحمه احمد ومصطفى غريب وعايده رياض. الفيلم من سيناريو وحوار محمد المحمدي وفكره عمرو سلامه واخراج معتز التوني. طيب الفيلم ده من وجهه نظري هيدور في اطار كوميدي لايت خفيف بين سيد رجب وبين شيكو، والسيد رجب قايم بدور والده اللي عندهم سوبر ماركت ومواقف كوميديه. وبصراحه انا يمكن ده الفيلم الوحيد اللي متنبئ فيه خير ان شيكو يرجع يضحكنا تاني بكاريزمته اللي دايما بنحبها. وكمان نفسي اشوف رحمه احمد بتغير من جلدها وبتغير من طريقتها في الكوميديا، لان رحمه احمد موهوبه وعندها قبول ومحبوبه. ولكن انا كنت اتكلمت قبل كده في بوست عندي على الصفحه الشخصيه بتاعتي عن العيوب اللي ظهرت فيها في الجزء السابع من الكبير. وعلشان ما نبقاش متحاملين على رحمه احمد برضو عايزين نقول ان مربوحه او رحمه احمد محبوبه